ما عملتش حتى شيء خايب. الحقيقة تاع ربي، dernièrement. سامحني. Dernièrement. هو خاطر قواو اي. Dernièrement هو باقي قاعد يخدم في حاجة باهيه، قاعد يعمل في حاجات باهيه كيما تلحق تلقاه ثم قاعد يخدم في خدمه. تو جات période في الاسكان، عطانا الناس ديار واستناهم، يعني تاخذ قرض دار، تاخذ دار وتستنى 3 سنين. باش تبدا تخلص. باش تبدا تخلص هكا 3 سنين باش انت تقد فيهم روحك. تعرف انا شو سمعت؟ هذه حاجة على الاوراق، ما عندك ما تقول عليها. اكثر بلدان ما عندهمش الحكاية هذه. راه انا هاش سمعت، والله اعلم صحة. التونسي يزيد فيه. نقول لك حاجه. انا سمعت زاد الديار هذوك متفكت وتباعت بالغالي. هذوما تباعوا باعوهم هذوما. انا ناكد لك ثم ناس حكاو الديار اللي عطاهم تاع 26 26 تباعوا. اي، هذيك سامع. عطاو، جاو قدام الوزير، عطاو ثلاثة واربع ديار. انا مش نحكي على ديار، انا مش نحكي على ديار 26 26. جات période عام 1998. باهي. جات مده انه قرض، باش تاخذ قرض اسكان باش تشري دار عند promoteur. 93 وطلع حالة بنك الاسكان هذه جديدة وقتها. يعطيك الصحة. 3 سنين كاملين ما تخلصش، بعد ما تخلص، هذايا بقرار من الرئيس. انت بوعيلة 3 سنين ما يساعدوكش 3 سنين تكفيهم على ساقيك. يا دي وين نلقاهم انا؟ باهي. هذه اول حاجه. ماهوش نحكوا نحن كل واحد وميزاته. يا سيدي هو عنده ميزات باهيين. عنده. اولا الاسكان، ثاني حاجة ونحكوا بالمنطق، في l'Europe اللي هم يكونوا متقدمين، الامريكان يكونوا متقدمين، في شيكاغو، في لاس فيغاس، في مارسيل، في بريشا، يخرج في الليل يدوا على قلبه. انا في تونس نخرج في الليل نحوس متبان. وين تحوس الساعة خويا؟ حوس في أي بلاصة. فما بلايص. سامحني يرحم والديك، عاد انا مانيش بالسقيه للبلايص بزياده، البلايص فيها الشدان بالسيف. يعني انا تحكيك يعني في سيدي تحوس في البحر ويدك مش على قلبك، تحوس متمام. الساعة ما 3 تاع الصباح، 5 تاع الصباح، لا تحوس حتى للصباح مش خايف. انا ماذا بيا تشد دار هلا فاي؟ ما يسالش، اما بالحق اما سامحني. لا لا لا، مش القصد. المدة هاي. الاخرانية فضلك، هاي. يعني في العوام هذوما البطالة كثرت. انا مش نقول لك علاش كثرت. سامحني، انت كي تدخل البلديه، تدخل، مش يعني هذه حاجة صارت لي انا، ندخل البلديه، السلام عليكم، السلام، شباب مسكره، هذيك بيت حلو، حالة ماضي ثلاثة، دخلنا شدينا الصف، اللي خرج المضامين بالعربية عنده شباك، اللي خرج المضامين بالفرنسية عنده شباك. محلاه النظام، هاي هاي. اللي خرجت المضامين بالفرنسية جات الأولى، تخرج لجنة اللي عندها مضامين فرنسي، اللي بالعرب واقفين نستنى. يعني في قهوة، شو ما يعملش قهوة يا اخي؟ كي جاء انا تكلمت كلمة، قلت له عرب حتى في المضامين. عرب حتى في المضامين نحن. ايش قال لي؟ قال لي اذا انت حاجتك بحاجة تستنى عليها. لا، ما غلبكش، انت حق تقول له وانت موظف عمومي، انا نخلص في impôt، راك شهريتك من جيبي. لا. هاو صحيح. قلت تحبني نستناك نستناك، انت قضي لي فيسا، خليني نقضيك فيسا. قداش من مضمون؟ قلت له ثلاثة مضام، خرجوا ثلاثة مضام. تغزر المرأة شو تقول؟ حسيبة، نسمع حسيبة، حسيبة، حسيبة اللي بحذاها باش تتبع وتصحح. حسيبة، أنا سكت. متفاهمين مع بعضنا. طيشت الوراق طيشتهم. ثم واحد من بعد يمشي. مشي. مشيت لها، قلت لها راني نقابله في وين؟ قالت لي اسمك حسيبة، اسمي حسيبة. والله نشرفوا، هاي. ويني؟ وين يا حسيبة؟ جبت، قالت لي حسين، حسين، هي قالتها حسيبة، انا دراني niveau نتاعها شنيا؟ انا اللي قدامك niveau bac plus. يعني قدامك bac plus، technicien supérieur في maintenance industrielle. وين مطالب؟ ما مطالب قدام. شي يخسروا عليا؟ شي يخسروا عليا؟ يخسروا عليا كان كلمة واحدة، ربي يسهل. ربي يسهل، هو ما ربي يسهل. تمشي تقول له انا قدامك مطلب، وين المطلب؟ اعطيني. ربي يسهل، اي ربي يسهل. ربي يسهل. الحمد لله. اغزل تمشي، مشيت قلت وين المطلبيه اللي قدمته؟ ردوني، قال لي ال sécurité. يرحم والديك، كي انا نجي نحط راسي على المخدة نخمم، نقول لك تونس ديمقراطية، تطور، امان. ديمقراطية كما فماش، التطور ثم، الامان ما نعرفش عليه. يعني يوصل الديمقراطية مش للناس الكل. يعني شو؟ نحن تو ثلاثة مراحل، الديمقراطية مش موجودة، غايبة. تطور موجود. امان في علم الغيب. انت وزهرك. باللي صار المدة هذه الشعب فرقت، مش فرقت الشعب، ما فرقتش على الرئيس. بالحق نقولها لك، انا تسمع انا المواطن. تحكي على نفسك وتحكي على الشعب. الشعب ما فرقتش على الرئيس. بالعكس، الناس الكل تحب الرئيس، انا نقول لك الناس الكل نحبوه. اما مشكلتنا مع شكون؟ مع كان يخدموا في الادارات، المدير البنادريه ينحوا المدير والشريك، ينحوا البنادريه على الرئيس. هذوما الناس اللي يكذبوا على الرئيس يخبوا عليه. تمشي كلهم يخبوا عليه. سامحني، مدير شركة يبدا قاعد، انت موجود غاديك باش تخدمني انا مواطن. خدمته مش انا نمشي، مش انا نمشي له. سامحني، تمشي له تسمع الشاوش يقول لك ما كنت ماشي حوايجك تو يقول لك امورك هو. انا مواطن، انا ماشي طالب، باش نمشي، سامحني، انا باش نمشي حوايج المدير. عاد كان جا عندي انا باش نمشي له حوايج، علاش جاي من اصلا؟ والله ماني عارف. ما نمشيش. شنو يا جماعة الكاباس اللي خلصوا في الملايين باش يدخلوا يقري معلم ب 400 500 ألف؟ نعطيك حاجة، ريتو كان جا رئيس.